الجسريني تونسي، من مواليد 1964، أستاذ مجاز في اللغة والأداب العربية، لي 8 أعمال روائية، أولها الباب الخلفي لمدينة النسيان والدهشة، مسافات الغبار، ذاكرة الملح، طفل ذلك القاع، صهيل الفوات، حرير الوجد. لي رواية جديدة يعني ستطبع قريبا في مصر، عنوانها نشيج السهم. لي عديد الجوائز الوطنية، منها جائزة المدينة للرواية، جائزة وزارة الثقافة إلى غير ذلك. بدأت قاصا أكتب القصة القصيرة في بداياتي الأولى. كانت بداياتي عبارة عن خواطر وعن ما يجيش في نفسي من أحلام وأمان وآلام أيضا، ثم بدأت التجربة تتدرج وتنضج شيئا فشيئا. كتبت حوالي 400 قصة قصيرة، نال عدد منها جوائز وطنية، واعتبرتها مجرد ضربة لكتابة الرواية. إضافة إلى ذلك أنا سيناريست، أنتجت أو قدمت للتلفزة الوطنية مسلسل دنيا، وأنتجته سنة 2010 رمضان 2010. لي مسلسل ثامن بعنوان مزار العاشق، قد يرى النور هذه السنة خلال رمضان القادم 2014. أكتب أيضا للمسرح لمسرحية عنوانها المستوج، تم تصويرها للتلفزة الوطنية، وهناك أيضا مسرحيات أخرى قد تنجز لاحقا. كما أكتب القصة الموجهة للطفل، أكتب أيضا الدراسة النقدية، وهلم جرا. أهفو أيضا إلى إنتاج ربما أعمال أخرى في السينما. لي تجربة مع أبناء هذه المدينة، هي أبناء الرصيف. تمكنا في فترة وجيزة من طبع 10 أعمال روائية وقصصية ومسرحية وشعرية، وهذه التجربة شهدت اهتماما بالغا من وسائل الإعلام، سواء كانت المسموعة أو المرئية أو المكتوبة. لي تجربة جديدة الآن في بنغازي مع الأطفال هذه المرة، وهو طباعة 10 أعمال قصصية موجهة للطفل من إنتاج هؤلاء الأطفال وبمرافقة مني. كذلك هناك الموسم الشتوي الثقافي في بنغازي لهذه السنة بين القنصلية التونسية والقنصلية الفلسطينية مع الشاعر أحمد العيلة، وأيضا الموسم الثقافي لفصل الربيع أيضا، وفيه كل الفنون تقريبا، من موسيقى إلى مسرح إلى شعر إلى فنون تشكيلية إلى معارض إلى غير ذلك. وما زلنا نسعى لإضافة شيء ما لهذه المدينة تحديدا. هذه فكرة عن محمد حيزي الذي رغبتم في تكريمه، وشكرا لكم على هذه البادرة. أذكر أن أبي قد باع قطيع أغنامه ذات سنة في الستينات تقريبا، وانتقلنا إلى مدينة الجسري، ورسمني بالمدرسة الغربية اليوم تسمى الشابي، وهناك تلقيت تعليمي الابتدائي. وكنت أسكن في حي نور، وغالبا ما أعبر هذه السكة في اتجاه خالي الذي كان يعمل بائع كسكروتات في المحطة، أتناول كسكروت ثم أذهب إلى المدرسة، أعود إلى خالي أيضا طمعا في شيء آخر منه، ثم أقطع هذه السكة. وعلاقتي بها حميمة جدا. أذكر مرة أنني أدرس بالمعهد الفني بالقصرين، صعدت العربة وإذا بالقاطرة تنطلق، فمضت بي مسافة طويلة، قفزت إثرها على الأرض وكادت تكسر ساقي. ذهبت إلى المدرسة، سألني يومها الأستاذ لماذا تأخرت، فقلت له لقد هرب بي القطار، فما كان منه إلا أن ضحك. ودائما ما آتي إلى هذه السكة وأمضي مع سكتها التي تمضي بشكل في العادة يكون مستقيم، كما لو أنني أهفو إلى غد ما أو إلى حلم ما. فأنا أحب هذا المكان عميقا، ولي به علاقة آسرة
جدا منذ طفولتي إلى يومنا هذا، رغم أن السكة قد فقدت تلك الملامح الجميلة القديمة نظرا لكثرة العمار الذي يوجد حولها. كان هناك ما يسمى بالتين الشوكي في هذه الجهة وأشجار الزيتون وما إلى ذلك، وكانت المحطة عبارة عن مكان يعني حافل بالناس، حافل بالحكايات، حافل بالجمال أيضا. وكنت أتردد على المحطة القديمة، ولعلها كانت معينا يعني عميقا وكبيرا بالنسبة لي، وستجدين ذلك في أغلب كتاباتي. ستجدين رائحة المحطة القديمة، رائحة هذه السكة، هذه العربات، يعني خاصة تلك العربات التي تمكن منها الصدأ. كذلك كانت لنا علاقة وطيدة بحديقة البلدية أيام كانت يعني جميلة جدا، بها أشجار الكليبتوس العملاقة. وكنا ككتاب، أنا والزبيدي وسالم الزرقي والحبيب القادري والحبيب العبيدي ومنور النصري وميزوني بناني والعديد من هؤلاء مثل عبد الرزاق الحمزاوي، كنا عادة ما نجد في هذه الأماكن يعني مكانا يعني يطيب فيه الجلوس، نتناول قهوة الصباح ونتجاذب أطراف الحديث حول الشعري والمسرحي وكل الفنون يعني تقريبا. ف وربما في رواياتي تجدين للقصرين مكانة يعني أخرى، فشدة حبي إليها جعلني أكرهها أحيانا، لكن كرهي هو حب يعني بشكل آخر يعني مختلف. فنحن قد عانينا الأمرين، ورغم ذلك ظللنا نحب هذه المدينة ونتركها، لكننا سرعان ما نشتاق ونهفو للعودة إليها مرة أخرى. وما أجمل أوبتي إلى مدينتي كل مرة.